السلام. اليوم تشوفكم انا المستعجلات ديال المستشفى الاقليمي بخريبكة في اطار الحملة اللي ديال الاعذار. شنو يمكن لكم تقولوا انتم كطاقم ديال المستشفى؟ هي حمله كتقوم اسم بها كريم. فتيحه ناهز، ممرضه. فتيحة؟ فتيحه ناهز، ممرضة مجازه من الدرجة الاولى هنايا في المركب الجراحي. احنا اولا كنتقدموا بالشكر الجزيل للجمعية اللي معروفة على الصعيد الوطني والصعيد الدولي. نعم، سير. معروفة على الصعيد الوطني وعلى الصعيد الدولي بالاعمال الاجتماعية اللي كتقوم بها، وكذلك كنتقدموا بالشكر الجزيل لجميع موظفي المستشفى الاقليمي بخريبكة اللي قام بمجهودات جبارة في عملية الاعذار اللي قام بها اليوم. شنو هو la plus-value، الاضافة اللي ضافت لكم هاد المشاركة ديالكم انتم في هاد الحملة؟ هي اللي فيها الدرجة اساتذة الأولى. de renom international. bien sûr، هي التجربة الكبيرة اللي عند هاد الناس هادو كتعاوننا حنا كشباب عاد بادي في المهنه، وخصوصا في العمل الاجتماعي. نعم، العمل الاجتماعي. العمل الاجتماعي اللي كيقوموا به الفئة المعوزه ديال المنطقه. هذه قيمه مضافة bien sûr. انسانيه. انسانيه بالدرجة الاولى. شحال كان عدد ديال الطاقم ديال التمريض؟ اكثر من 30 شخص. اللي شاركتوا؟ اللي شارك في العمليه. بتنظيم bien sûr ديال السيد مدير المستشفى اللي قدم هو مساعدة جبارة. نعم، شكرا لك. العفو. Voilà comment presse.com.